أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم إني أسألك بأنك لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت الحنان المنان، بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا سامع يا مجيب يا الله، يا عزيز يا لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه مصير. يا قدوس أسألك أن تصلي على محمد وعلى آل محمد وأن تغفر لي ذنوبي وترحمني وتتوب على وأن تقضي حاجتي وتكفي مهماتي وتستجيب دعوتي وتقبل عباداتي برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي، فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الرحيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم أنت المريد بحق، إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. اللهم أنت العليم بحق، والله بكل شيء عليم. اللهم أنت القادر بحق، والله على كل شيء قدير. اللهم أنت الحي بحق، لا إله إلا هو الحي القيوم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا حي يا قيوم بعزتك أستغيث،
يا حي يا قيوم بعظمتك أستغيث يا حي يا قيوم بكرامتك أستغيث يا حي يا قيوم بنعمتك أستغيث يا حي يا قيوم بقدرتك أستغيث يا حي يا قيوم بفضلك أستغيث يا حي يا قيوم بنصرتك أستغيث اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام اللهم اغفر لي واهدني وارزقني وعافني أعوذ بالله من ضيق المقام يوم القيامة اللهم اغفر لي ولوالدي وارحمني وألحقني بالصالحين يا رب العالمين يا أحسن الخالقين يا مالك يوم الدين الخلاص يا الله المستعان يا الله المستغاث يا الله أدركني يا الله أغثني يا الله يا غياث المستغيثين وصلى الله تعالى على حبيبه خير خلقه ونور عرشه وزنة فرشه وقاسم رزقه سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وأزواجه وأولياء أمته أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم يا مسخر السماوات السبع والأرضين السبع ومن فيهن ومن عليهن سخر لي كل شيء من عبادك مما في برك وبحرك يا رب العالمين حتى لا يكون في الكون شيء متحرك أو ساكن أو صامت أو ناطق أو ظاهر أو باطن إلا سخرته لي ويكون طوع أمري ببركة اسمك اللطيف المكنون يا الله يا حي يا قيوم بحق إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون إلهي جودك دلني عليك وإحسانك قربني إليك أشكو إليك مما لا يخفى وإليك ما لا يخفى عليك وأسألك ما لا يعسر عليك إذ علمك بحالي يغنني عن سؤالي يا مفرجا عن كل مكروب كربة ومنجيه فرج عني كربي وما أنا فيه يا من ليس بغائب فانتظر ولا بنائم فأوقظ ولا بغافل فأنبه ولا بناس فأذكر ولا بعاجز فأمهل يا عالما بالجملة وغنيا عن التفصيل ويا سامعا للقال والقيل كفى علمك عن المقال والقطع الرجاء إلا منك يا متعال وخابت الآمال إلا فيك يا ذا الجلال فاستدت الطرق إلا إليك يا مفضال يا الله يا سميع يا قريب يا بصير يا مجيب اغفر لي وارحمني برحمتك يا أرحم ويسر لي رزقي وسخر لي جميع خلقك إنك على كل شيء قدير وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم
اللهم يا لطيف كما لطفت بخلق السماوات والأرض ولطفت بالأجنة في بطون أمهاتها، الطف بي في قضائك وقدرك الذي قدرته علي، وفرج عني ما أتى فيه. إلهي من أقصد وأنت المقصود، ومن الذي يعطي وأنت الرب الكريم، وأنت الرب الكريم المعبود. رب حقيق على ألا أتوكل إلا عليك، ولازم لي ألا ألتجئ إلا إليك. يا من عليه يتوكل المتوكلون، يا من عليه يلجأ الخالق خائفون، يا من بكرمه وجميع أباعده يتعلق الراجعون، يا من بسلطان قهر، يا من بسلطان قهره وعظيم رحمته يستغيث المضطرون. يا لطيف ما أسرعك لتفريج الكرب في أوقات الشدائد، ألطف بي في قضائك وقدرك الذي قدرته علي بحولك وقوتك وفضلك وكرمك، فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله. يا الله يا علي يا عظيم يا غياث المستغيثين. وصلى الله تعالى على حبيبه خير خلقه سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين.